بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bon، راح نبداو نغلقوا الباطا تاع البوندا هذيك. هكذا رانا وجدنا لها الصوالحها. قبل ما ننساو الحاجة la plus importante، على كل حال هاني وجدت لكم هنا تذكير، حطوه في بلاصتو كيما ولفناكم. رانا درنا البيات هذوك باش ما نضيعوش الوقت. D'accord خوتي، عندنا ثاني le train mobile تاع les pignons ونجيب له ال train fixe تاعو. هذا هو، دوك نحطه في بلاصتو. ايوا هكذا راهي كل حاجة في بلاصتها. هذا première deuxième. Bon نجيبو la fourchette تاع troisième quatrième. ما ننساوش الحاجة المهمة هذيك ال bille هذيك، هكذا نديروها هنا في بلاصتها. نديرو ال vis تاعنا، vis تاع 10. Vis تاع 10 نزيروه، نزيدو نجيبو la tige تاع ال marche arrière. La tige تاع ال marche arrière نحطوها برك، ما نديروش ال marche arrière حتى من بعد. D'accord خوتي. Bon هذا نحيوه من الطريق نزيروه. Voilà دوك ما بقى لنا نديرو غير ال joint، اللصقه ال joint، نحطو la carcasse من فوق ال carter تاع البواطه. D'accord نزيروه ونرجع لكم باش نديرو ال cinquième هنا خاوتي. D'accord هيا وحده وحده. Bon بعد ما درنا ال cache هذا ونزيرنا بولونات، نديرو porte-support هكذا. ها porte-support يجيو فيه زوج بولونات ثاني بال 13، ويجي فيه واحد اخر بال 16 ولا بال 17. هذا هو يجي هنايا. نديرو rondelle من تحت. هذا في غرضو نزيروه. Bon نديرو ال joint باش نحطو ال cache تاع ال cinquième. هكذا نديرو اللصقه ونحطو في بلاصتو ونرجع لكم باش نديرو ال cinquième. Bon ال cache هذايا تاع ال support تاع ال cinquième، او فيه trois boulons هكذا. ودوك نزيد له واحد هنا باش ال joint يكولي مليح. Bon ال cinquième تاعنا نجيبو هذا نحطوه في بلاصتو هكذا. نجيبو ال pignon تاع ال cinquième نديرو له الزيت، هكذا باش يكريسي، ما نركبوش على الناشف، الناشف كاع ماشي مليح. حطه في بلاصتو. نزيرو la fourchette. انا درنا ال baladeur. Bon نزيرو boulonnette، نحطو ال cache تاعنا، ومن بعد نديرو لكم deuxième étape، نمونطيو هذا ال cache تاع ال cardan ونوريكم كيف تركبوا ال sélecteur هذا. هكذا ال sélecteur هذا شوية صامت ثاني، نوريكم كيف تركبوا هذا واش بقى في الباطل. هيا السلام عليكم، وما تنساوش دعمونا بال partage خوتي، الله يحفظكم.